السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم مرة أخرى في فيديو من فيديوهات Arabic Voices، طريقك لتعلم العربية. كنا قد تحدثنا في المرة السابقة عما قالته رزان بشأن حياتها في أمريكا، واليوم سنتحدث عما قاله عبد الحق، وسنقوم بشرح بعض المفاهيم والمصطلحات المختلفة، كما سنقوم بذكر بعض المرادفات للكلمات التي استخدمها عبد الحق أثناء حديثه. فهيا بنا نبدأ بالسطر الأول في الصفحة 7. يقول عبد الحق: اسمي عبد الحق وأقطن بمدينة سيدي بنور بمحافظة الجديدة. يستخدم عبد الحق هنا الفعل أقطن للتعبير عن السكن، فيقول: وأقطن بمدينة سيدي بنور. يمكنك كذلك أن تستخدم الفعل أسكن بي بدلا من أقطن بي، فيمكنك أن تقول: وأسكن بمدينة سيدي بنور. كما يمكنك أن تستخدم الفعل أقيم بمدينة سيدي بنور. فالفعل أقطن بي، أسكن بي، أقيم بي، أيا منهما يمكنك استخدامه للتعبير عن السكن أو المكان الذي تقيم به، ولكن عليك أن تتذكر استخدام حرف الجر بي، فلا بد من استخدام الباء بعد أي من هذه الأفعال. فهذا عن الفعل الأول الذي استخدمه عبد الحق. في السطر الرابع يقول عبد الحق: في حقيقة الأمر عمله صعب جدا. ويبدأ عبد الحق هنا حديثه باستخدام مصطلح في حقيقة الأمر، وهذا المصطلح يمكنك أن تستخدمه إذا أردت أن تمهد للحديث عن رأيك، فأنت تريد أن تذكر رأيك بصراحة فتستخدم المصطلح في حقيقة الأمر. يمكنك كذلك أن تقول في الحقيقة، يمكنك أن تقول بصراحة، وهذا ما استخدمه عبد الحق لاحقا في السطر السادس عندما قال: بصراحة أنا أكره عملي. ففي حقيقة الأمر، في الحقيقة، بصراحة، يمكنك استخدام أي من هذه المصطلحات للتعبير أو للتمهيد للتعبير عن رأيك بصراحة. عظيم. هيا بنا ننتقل إذن إلى ما قاله عبد الحق في السطر 7. وكنا قد ذكرنا المرة السابقة استخدام المصدر، وكيف أنه لا بد أن تستخدم المصدر بعد بعض الأفعال، سواء ما كان المصدر الصريح أو المصدر المؤول. تذكرة سريعة بما قلناه المرة السابقة. في السطر 7 يقول عبد الحق: لذلك قررت الذهاب إلى الجامعة. فيستخدم عبد الحق هنا المصدر الذهاب بعد الفعل قررت. فالفعل قررت هو من أحد الأفعال التي لا بد أن تلحقها بالمصدر، سواء ما كان المصدر الصريح مثل الذهاب، أو يمكنك كذلك أن تستخدم المصدر المؤول فتقول: قررت أن أذهب إلى الجامعة. فأضف هذا الفعل إلى الأفعال التي لا بد أن تلحق بالمصدر. عظيم. هيا بعد ذلك ننتقل إلى ما قاله عبد الحق في السطر 12. فيقول عبد الحق: قمت بكتابة العديد من المقالات والتحقيقات. قمت بكتابة العديد من المقالات والتحقيقات. فيستخدم عبد الحق هنا الفعل قمت به، والفعل قام وحده بدون الباء، يعني وقف. تقول قام فلان، قام أحمد، فهو وقف أحمد، قام أحمد. ولكن إن استخدمت حرف الباء مع الفعل قام، فهو يعني أمر آخر، وهو القيام أو فعل أمر ما. فقمت بكتابة العديد من المقالات أي فعلت
هذا الأمر، كتبت هذه المقالات أو كتبت المقالات. فعندما تستخدم قمت بهذا الفعل مع حرف الجر يعني أنك تقوم بأداء أمر ما. يمكنك أن تقول قمت بكتابة الكثير من المقالات، قمت بدراسة هذا الكتاب، وهكذا. قمت بدراسة اللغة العربية، قمت بالتخطيط للمشروع، وهكذا. فقمت به هو فعل يمكنك أن تستخدمه للتعبير عن فعل أو أداء مهمة ما. عظيم. بعد ذلك يقول عبد الحق في السطر 20: تعتبر زوجتي رفيقة دربي. رفيقة دربي، وهذا مصطلح يعني أو تستخدمه للإشارة إلى شخص مقرب منك جدا وهو ملازم لك، سواء ما كان زوج أو زوجة أو صديق مقرب جدا، يعني غالبا ما يقضي معك معظم أوقاتك وهو يفكر مثلا مثلك أو أنتم قريبون جدا من بعض. فهنا يستخدم عبد الحق رفيقة دربي ليعني أنها ملازمة له وأنها تساعده كثيرا وهي مقربة جدا منه. يمكنك أن تستخدم هذا الإشارة إلى زوج أو زوجة، أو يمكنك كذلك أن تستخدمها الإشارة إلى صديق مقرب جدا منك. عظيم. رفيقة دربي. أو كذلك يمكنك أن تقول للمذكر رفيق دربي. عظيم. بعد ذلك في السطر 25، في السطر 25 يقول عبد الحق: بالإضافة إلى كرة القدم أحب الكتابة والقراءة والرسم. فهنا يستخدم عبد الحق مصطلح بالإضافة إلى للإشارة إلى أمور أخرى هو يحبها أو للإضافة. فللإضافة يمكنك أن تستخدم بالإضافة إلى، كما يمكنك كذلك أن تستخدم بجانب. بالإضافة إلى كرة القدم أحب الكتابة والقراءة والرسم. بجانب كرة القدم أحب الكتابة والقراءة والرسم. ولاحظ أنك عندما تستخدم بجانب لا تستخدم حرف الجر إلى. بجانب كرة القدم أحب الكتابة والقراءة والرسم. عظيم. فهذا مصطلح آخر يمكنك أن تستخدمه إلى جانب كلمة أو مصطلح بالإضافة إلى. يمكنك كذلك أن تستخدم بجانب. في النهاية نريد أن نتحدث عما قاله عبد الحق في السطر 27. يقول عبد الحق: تساعدني على الشعور بالحيوية والنشاط. ويستخدم عبد الحق هنا الفعل يساعد. تساعدني على الشعور بالحيوية والنشاط. وكما لاحظت لابد أن تستخدم مع الفعل يساعد حرف الجر على. فشيئا ما يساعدك على أمر ما. هو يجد متعة كبيرة في الكتابة لأنها تساعده على الشعور بالحيوية والنشاط. تساعده على. يمكنك أن تقول القراءة تساعدني على التعلم. يمكنك أن تقول هذا الكتاب يساعدني على تعلم العربية. وكما لاحظت بعد استخدام يساعد على أو تساعد على نستخدم المصدر، فتقول تساعدني، أو كما يقول عبد الحق تساعدني على الشعور بالحيوية. يمكنك أن تقول الكتابة تساعدني على ممارسة اللغة. ممارسة اللغة. القراءة تساعدني على التعلم. فبعد استخدام تساعد على أو يساعد على نستخدم المصدر. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق عما قاله عبد الحق. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو،
وسألقاكم في فيديو آخر قريبا. أشكركم شكرا جزيلا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.